بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ونصلي ونبارك على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، عدد ما ذكره الذاكرون وعدد ما غفل عن ذكره الغافلون. تحية أبدية إليك يا سيدي يا رسول الله في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، وفي بداية ذي العشر من ذي الحجة. هذه الأيام المباركة التي نعيشها أيها الأحبة، التي أقسم الله سبحانه وتعالى بها، والله سبحانه وتعالى لا يقسم إلا بعظيم. قال تعالى: والفجر وليال عشر. فهذه الأيام المباركة نعيشها أحبابي وإخوتي بكل ما فيها من آلام في العالم الإسلامي، وعلى رأسها إخواننا المقتلين والمشردين والجوعى والمرضى في غزة. فنسأل الله عز وجل في هذا اليوم المبارك أن يرفع عليهم هذا الظلم، وأن يرحمهم، وأن يشتت أعداءهم، ولا يحق لهم غاية. اللهم لا تحق لليهود غاية، ولا ترفع لهم يا رب راية. وأنصر إخواننا المجاهدين والمرابطين في غزة وأكناف بيت المقدس ثالث الحرمين. أيها الأحبة، سنعيش بإذن الله عز وجل هذه الأيام لنستقبل العيد، وهذا العيد هو فرحة كبيرة للمسلمين، لأن فيه الحج الأكبر وفيه عرفة. ونتكلم اليوم على الأضحية من الناحية الشرعية ومن الناحية العلمية في دقائق معدودة، لأن اليوم الحال سخون، ونتمنى باللي ما نطولوش عليكم حتى تعودوا إلى دياركم، لأن فعلا الجو ساخن هذه الأيام. يقول عليه الصلاة والسلام عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله سبحانه وتعالى إن الله كتب الإحسان على كل شيء. إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فاحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فاحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته. نحن أيها الإخوة هذا هو الدين الخلق العظيم. حتى الإنسان عندما يذبح شاة هناك أخلاق يجب أن يتصفها المسلم حتى يريح هذه الذبيحة. ومن هذه الأخلاق إخوانا الكرام، وهو أن الإنسان عندما يجي يذبح الذبح نتاعو ألا يذبح ذبيحة أمام أختها. أول شيء لازم يخفي السكين، ما يوريش الذبيحة. كذلك ليذبح واحدة أمامها، وكذلك لازم يحد من شفرته، أي مضي ذلك السكين حتى عندما يقطع مرة واحدة، حتى لا يعذب هذه الذبيحة. وهذه أخلاق المسلم، وهذا ما حثنا به المصطفى صلى الله عليه وسلم. يعني هذه الأخلاق العالية وهذه الأخلاق الفاضلة حتى مع الدابة، حتى مع البهيمة، حتى مع الحيوان، ما بالك الإنسان. والذين يدافعون أيها الأحبة على الذبح الإسلامي في أوروبا هم الذين الآن يقتلون إخواننا في غزة وكل أوروبا بما فيها، يعني أوروبا الشمالية وأوروبا الجنوبية، كلهم يدفعون الأسلحة والطائرات F-25 لقتل صبية وقتل أجنة. أخيرا شفنا يعني جنين خرج من بطن أمه مقسوم، يعني أمه ماتت والافورتي أجهضت، فخرج جنين يعني في مقدار هيك مقسوم على، يعتبر هذا أصغر شهيد في غزة، مقسوم على زوج. لأن هؤلاء الذين ينادون بعدم الذبح المسلمين في أوروبا هم الذين يقتلون الصبيان والنساء ويقتلون الشيوخ والأطفال. من الناحية العلمية أيها الأحبة، لماذا نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم على قطع الرأس؟ هناك حديث الله أعلم من صحته: إذا ذبحتم إذا الدابة فلا تقطعوا رأسها واقطعوا أوداجها. قطع الأوداج بدون قطع الرأس. هذا فيه إعجاز علمي كبير جدا أيها الأحبة. ولازم أعطيكم واحد المعلومة علاش نحن نذبحه، علاش مذكات من الناحية الطبية، علاش نحن الإسلام نذبح الشاة لخروج الدم. لأن أكبر شيء أيها الأحبة في الدم هو المجلوبين،
الهيموغلوبين واش فيه لو فار، فيه الحديد. يعني لا فورمين تاع الهيموغلوبين في الوسط تلقوا لو فار، الحديد. سبحان الله، نعطيكم واحد المعلومة معجزة في حد ذاتها. في اليخضور الكلوروفيل، وفي الموغلوبين. الكلوروفيل هو الدم نتاع النبات، والميغلوبين هو الدم نتاع الانسان والحيوان. الفرق بيناتهم لافورميل، هي نفس لافورميل، الفرق فقط في عنصر واحد، هو بالنسبة للميغلوبين تاع الدم هناك الحديد، وبالنسبة لليخضور النبات هناك المغنيسيوم. ولكن لافورميل الشيميك هي نفس لافورميل، كذلك ستركتيرال هي نفس لافورميل، وهذا من إعجاز الله سبحانه وتعالى في خلقه. يعني بالنسبة للنبات المغنيسيوم، وبالنسبة للإنسان هو لو فار، هو الحديد. نحن المذكات هو خروج الدم. وعلاش خروج الدم؟ الآن لازم تعرفوا الآن حتى في فرنسا المعادي للذبح الآن 40% من اللحوم الآن تباع في فرنسا هي مذبوحة شرعا. علاش؟ لأن الأطباء نصحوا بهذه الطريقة الإسلامية. علاش؟ لأن هناك نقطة حساسة جدا نتكلم عليها من الناحية الطبية. إذا بقى الدم في الذبيحة يبقى لفار، يبقى الحديد. والحديد إذا الإنسان كلا الحديد بكمية كبيرة في الدم توقع ما يسمى توكسيتي نتاع إيباتيك. أخطر شيء للإنسان هو التسمم بالحديد. أخطر شيء للإنسان هو التسمم بالحديد، وهذا يكون في أونيفو دي فوا، يعني للكبد. لذلك أيها الأحبة، عندما الإنسان يذبح الذبيحة وش يوقع؟ وعدم قطع رأسها. علاش ما نقطعوش رأسها؟ لأن باش يبقى النخاع الشوكي موصول بالدماغ، والنخاع الشوكي يعطي أمر. عندما نحن نقطع الأوداج، اسمعوا مليح من الناحية العلمية، عندما تقطع الأوداج يبدأ خروج الدم، ينقص وصول الدم إلى المخ. وش يدير المخ؟ عندما يعطي أمر للقلب باش يطلع النبضات تاعو، باش يوصل الدم والأكسجين إلى المخ. اسمعوا مليح المعلومة. نحن نقطع الأوداج، داكور، لازم تعرفوا بلي القلب البطمون تاعو سي اوتونوم، يقدر ينبض بدون المخ 80 ضربة في الدقيقة القلب، لأن ربي دار له وحده باتري فيه ينبض وحده، يعني عنده يريق لوحده القلب. ولكن سبحان الله، الإنسان في الخوف ولا عندما يجري الكلب تاعو يطلع. مثلا نعطيكم في الجري، والإنسان يدير انيفور، الإنسان عندما يجري مش يوقع، توقع حرق، ما يسمى حرق. الحرق هذا اللي يستعمل فيه الأكسجين بالنسبة للخلايا. عندما الإنسان يزيد يطلب الأكسجين أكثر، فيعطي أمر للرئتين لازم نسحق الأكسجين، يعطي أمر القلب لازم يطلع ضربات القلب باش يوصل الدم إلى العضلات. داكور. الإنسان عندما يخاف، علاش كي يخاف قلبه يضرب بزاف؟ كي يخاف الإنسان تتشتل عنده صورة، هذه الصورة تبعث ميساج الغدة الكظرية باللي الإنسان هذا أراه في حالة رعب، لازم نطلع له السكر ونطلع له ضربات القلب باش الدم يوصل المخ، يوصل الأكسجين للمخ. لأن الإنسان عندما يخاف لازم له كمية كبيرة من السكر للمخ نتاعو. لذلك الإنسان عندما يشوف مثلا أفعى ولا يشوف حاجة تخوف يطلع ضربات القلب نتاعو، هي حماية ليه، حماية ليه باش الأكسجين يطلع المخ تاعو باش لا يغمى عليه، باش ما يتغماش. وكذلك الكورتيزون، الغدة الكظرية تعطي الكورتيزون باش الإنسان يبقى عنده الكاربيرون باش يقدر يعيش الظرف هذاك. بالنسبة للذبيحة أيها الإخوة، علاش رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرنا أو حثنا ولا أمرنا بعدم قطع الرأس؟ لأن لو قطعنا الرأس، لو قطعنا الرأس ما كانش علاقة بين المخ وبين الأعضاء، ما كانش ان اوردر، ما كانش لو ميساج، ما كانش رسائل، وبالتالي يبقى الدم في الذبيحة. وبقاء الدم في الذبيحة من الناحية العلمية كارثة. أولا الدم قد يتخمر ويعطينا أمراض خطيرة، وكذلك عدم خروج الدم هو عدم خروج اللفار الحديد ليؤدي تسمم كبير هو مسمى تسبب الحديد في الطب. لذلك من الناحية العلمية عندما أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدم قطع رأس الدابة وقطع أوداجها أي عروقها، وهو عندما الإنسان يقطع العروق يبدأ يخرج الدم، فينقص كمية الدم الواصلة إلى المخ وينقص الأكسجين، فالمخ يعطي أمر للقلب باش يطلع ضرباته باش يوصل كمية كبيرة إلى السكر إلى المخ وكذلك الدم.
هنا القلب يطلع يوصل حتى 180 درجة مئوية، وهنا تفرغ الشاة من الدم نتاعها، وهنا تبقى هذه الشاة ما كانش فيها دم، وهذا الدم اللي عنده أضرار جسيمة على صحة الإنسان. لذلك حتى أنا عندما سألوني في البرازيل ولا في البرازيل ولا الأرجنتين على قضية اللي يصرعوا مثلا، يجيبوا أنطورو، يجيبوا البقر العجل ويضربوه بواحد الآلة باش يتصرعوا وبعد يذبحوه. قالوا لي وش الفتوى؟ قلت لهم الفتوى هي سهلة، لازم تروح لجنة في ذلك المكان ويشوفوا واحد نفس المواصفات ونفس الوزن، مثلا يجيبوا عجل مثلا فيه 200 كيلو، نفس العجل فيه 200 كيلو، ويذبحوا الآخر بالطريقة الشرعية، ويشوفوا كمية الدم الخارجة، مهمة جدا يحسبوها. بعد ذلك يديروا الطريقة الثانية، يصرعوه ولا يضربوه بالإبرة ذيك ويذبحوه ويشوفوا الكمية، إذا كانت الكمية نفس الكمية فهو حلال، لأن الحكمة من الذبح هو خروج الدم. الحكمة من الذبح هو خروج الدم. إذا لم يخرج الدم بنفس الطريقة هذا لا يجوز، لأن المخ غير قادر على إعطاء أمر إلى القلب بزيادة ضربات القلب بخروج الدم. وهذا لازم تكون هناك لجنة علمية فيها أئمة وفيها أطباء حتى يقدروا سور بلاس، يعني افيك اكسبيريونس، بتجربة نقدروا هذا نحل الإشكال هذا الفقهي العلمي. أنا لا أطيل عليكم لأن الوقت اليوم الحال سخون. نقول لكم بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.